الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. فإن عفوك يا رحمن أوسع من أوزار خلقك طول ربي يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. بجاه حبك خير الخلق غالبة أهل السماء وأهل الأرض يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. صل عليه صلاة لا يعانيها إلا كمالاته يا الله يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. وهب لنا منك تقريبا بفضلك يا كريم يا ربنا يا الله يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. وهب لنا منك رضوانا ومرحمة زرجون يا خالق البارئ يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. وهب لنا الشرب من حوض المعارف شربا كاملا دائما منان يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. شربا إذا ذاقه عبد وهبت له كل المنى والعلا والفضل يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. شربا إذا ذاقه عبد رقيت به إلى التخلق بالمحمود يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. شرب إذا ذاقه عبد جبرت له ما كان من غفلة والنقص يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. شرب إذا ذاقه عبد جعلت له تعلقا كاملا يا الله يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. شرب إذا ذاقه عبد صفوت له نفسا وقلبا وروحا ربي يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. شرب إذا ذاقه عبد أزلت له كل الحجاب لكي يراك يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. بالقصيدة ربي فقضين لنا كل الحوائج يا كريم يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. بالقصيدة ربي فقضين لنا كل الحوائج يا كريم يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. بالقصيدة ربي فقضين لنا كل الحوائج يا كريم يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. وهب لنا سعة الأرزاق بارئنا معنى وحسا ولا حساب يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. بفضلك الجم يا رحيم رازقنا مجيد ذا الجود يا حميد يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. بفضلك الجم يا رحيم رازقنا مجيد ذا الجود يا حميد يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. بفضلك الجم يا رحيم رازقنا مجيد ذا الجود يا حميد يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. بجاه سيدنا المختار شافعنا سلم عليه سلام الحب يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والغفلات يا الله. بجاه سيدنا المختار شافعنا
سلم عليه سلام الحب يا الله. نستغفر الله من كل ذنوب ومن كل الخبائث والقبلة يا الله. بجاه سيدنا المختار شافعنا سلم عليه سلام الحب يا الله. نستغفر الله من كل ذنوب ومن كل الخبائث والقبلة يا الله. واستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث والقبلة يا الله. نستغفر الله من كل الذنوب ومن كل الخبائث